هنجرب كده نفتح الانبوب على الاخر اهو 55 ثانيه وبيدينا ضربه. بس احنا لسه اول تجربه لسه ماسكين حتى الجوه ما نشوفش قوي. فهيعد بس 55 ثانيه وبنديله ضربه لان الجو ليل والصوت بيعمل صدى جامد يعني. اقفل دلوقتي.
هنجرب. بسم الله. ليه عايز ايه؟
روح عادي. انزل. روح. بس بس بعته اسد